تخيل تفضل في أوضة مقفولة لمدة 13 سنة من غير صوت ولا نفس ولا بشر. وده اللي حصل مع جيني اللي أبوها كان معتقد إنها مش طبيعية، وقرر إنه يعزلها عن العالم في أوضة لمدة 13 سنة. جيني اتولدت سنة 57 في أمريكا، وكان عندها مشكلة بسيطة في النمو، لكن أبوها كلارك وايلي كان مريض نفسي، كان عنده خوف مقلق من العالم بسبب إنه فقد طفلين قبلها، وعاش حياته كلها بيهرب من أي صوت أو حركة، وقرر إن بنته لازم تتربى في صمت، وحبسها من وهي عندها سنة. حطها في أوضة صغيرة، ربطها وغمى عينيها وقفل ودانها ومنع عنها أي تواصل إنساني، وده لأن كان عندها فضول وبتبص حواليها لما قعدت في الغرفة دي. الأم كانت ضعيفة وعندها مشاكل في النظر وما قدرتش تنقذ بنتها، وجيني كبرت لكن جوه الأوضة بس. سنة 1970 لما جيني بقت 13 سنة، الأم أخيراً عرفت تخرج وتطلب المساعدة، واكتشفوا البنت وكانت مش بتتكلم ولا بتفهم الكلام، وحركتها بطيئة كأنها لسه طفلة رضيعة. الدكاترة خدوها وبدأوا عليها الدراسات والتجارب، وكانوا بيحاولوا يفهموا هل الطفل لو اتمنع عنه أي تفاعل في أول حياته ممكن يتعافى؟ أبوها طبعاً اتقبض عليه، لكن قبل ما يتحاكم انتحر وساب رسالة مكتوب فيها: العالم مش هيفهمني أبداً، لا والله. الخوف الزايد على أولادك وإنك تمنعهم من الاختلاط والخروج مش هو ده اللي هيحميهم، لكن تربيتك ليهم هي اللي هتحميهم، هي اللي هتخليهم يدخلوا أي مكان ويقعدوا وسط أي ناس وهم عارفين مرجعيتهم إيه. فما تبقاش زي أبو جيني وتفتكر إن أنت بتحميهم من العالم وأنت بتحرمهم من أبسط حقوقهم. قولولي في الكومنتات لو ليكم تجربة أو رأي في القصة، وقولولي تحبوا تربوا أولادكم إزاي.